ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. بمناسبه ايه؟ رمضان. رمضان قرب، واحنا بقى قلنا نعمل لكم حاجه حلوه. هنعمل لكم النهارده ايه؟ فانوس رمضان. انا واياد وسيلة هنستخدم الاول الكوبايه بتاعه العصير دي، وهنستخدم الفوم، ودي علبه صغيره كده كانت فايض عندنا، هنعملها هنظبطها ونعمل بيها فانوس حلو ان شاء الله. يلا يا سيلا نبدا الفانوس. الاول هنعمل القاعده بتاعت الفانوس من هنا. احلى حاجه في سيلا. ايوه واحد دي كده. استني يا سيلا، لما نثبت الاول وينشف نبدا نحط عليه. هو طريقته يا اصحابي سهله جدا. الكوبايه بتاعت العصير اللي احنا بنجيبها بنشرب فيها عصير القصب او اي عصاير. فانوس مش هيتكلف اي حاجه وبقى شكله حلو قوي. طب افتحي ده. الفوم ده انا قصيته طبعا عشان الوقت بتاع الفيديو، عملت على شكل هلال، عملت على شكل نجمه على قد ما قدرت بقى، لان النجمه مش بتيجي صعبه جدا. ايوه هيتلزق وهتحطي. شاطره يا سيلا. سيلا بتقول هفك النجمه وهلزق ايه على الفانوس. هنوريكم دلوقتي احنا هنعمل ايه. مرسيله احنا دلوقتي ثبتنا كده القاعده. ناقص بقى هنثبت ده كده الاول. نعمل الاول هنا ده. استني يا سيلا ما تشيليش انت حاجه، اما الاول لما نيجي نلزق نبدا نشيل عشان ما تبصي منك. ماشي. احنا دلوقتي هنعمل ايه بقى يا اياد؟ هنعمل الايد بتاعه الفانوس من فوق كده اللي هنمسكه بيه، بيبقى ليه حلقه من فوق كده مدوره. شاطره. برافو. هو زقني كده. ماشي هنزقش سيلا يا ايد. خليك شوف. استني يا سيلا ما تشيليش، اصبر. ماشي ممكن تحطي الهلال هنا. بعرف احط. واو بقى حلو قوي. هنحط له دي بتنور كده يا اصحابي. هنغسله نديله شكل احلى. انا هحط النجمة. Thank you.
هيجيبي بقى شكل الفانوس. ايه رايك يا سيلا؟ ينور. احنا جبنا له الكوره اللي بتنور دي وحطيناها فيه. يلا بقى حلو، نمسكه من هنا كده، شكله لذيذ وما كلفناش فلوس كتير خالص، شكله حلو جدا. كل سنه وانتم طيبين. شكله حلو قوي. يلا نعمل فانوس تاني برضو يا سيلا بحاجات كانت عندنا. ده كان حاجات كشاف كده، احنا زبطناها وشلنا الحاجات اللي فيها واخدنا بس منه ايه الاجزاء دي اللي هنعمل بها الفانوس. بس هو كان بايظ، كشاف بايظ عندنا، فقلنا ايه نستغله ونعمل بيه فانوس شكله كويس. والتاني بابا جابهولي. بس الفانوس هيبقى كده، نلزق الاول ده بعد كده. هو سهل جدا، هنثبت بقى ايه، هنثبت هنا ده في ده، نحط كده الشمع ده سخن جدا. طبعا ده نعمله مع مامي، يعني الافضل ان احنا نزين معاها. بس وفين البتاع هنا؟ هنعمل له الايد بتاعته او المكان اللي هنمسك بيه زي ده كده. ده أصحابي شكله حلو قوي. نعمل ده بقى ايه المكان اللي هنمسك بيه الفانوس من فوق. انا كان المفروض ندخله من الاول هنا في الفرن يا سيدة، بس بقى ايه احنا نسينا، نحاول ندخله دلوقتي. يلا يلا ازاي بقى هنا بعمل كده. ماشي يلا. بس مش عارفه ولا ايه. ها ها هنلزق ده كده اهو. النجمة دي في فانوس اهو، شكل فانوس ماشي ماشي. حطه مع طول شوية سيلة. حاجات اللي الصغنونة دي افتحيها ونلزقها. هخلص كله. لا حطي هنا على القاعدة هنا، عشان نحط فوق، عشان فوق اصلا في هو متزغرف لوحده مش محتاج. صح؟ يلا نخلص كله كده. صح يا تولي؟ هم شكله حلو. طب وهنحتاجه ما عملت بده شروح ده يلا. هنزق ده كده. Mm-hmm.
بصوا كده يا اصحابي احنا خلصنا اهو. الفوانيس بقت شكلها حلو قوي، شكلها جميل، ما تكلفتش معانا حاجه، استمتعنا واحنا بنعمله. شكل الفانوس بقى روعه، بصوا شكله حلو قوي، اللي فيه كرسي النور ده بقى شكله حلو قوي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم يا رب، اللهم بلغنا رمضان. مع السلامه يا اصحابي. حلو خمس.